هلو شباب، شلونكم؟ يعني اكثر تعليقات اللي اقراهن: انت شلون تصمم الفيديوهات؟ انا اصمم الفيديوهات استخدم برنامج ال PicsArt، استخدم برنامج ال PicsArt وال KineMaster. هسه انا اقول لكم شلون اشتغل عليهن. اطب على ال PicsArt، اسوي صورة بيضة، يعني اجي على الرسم، اختار طبقة، اسويها هيك الطبقة، اسوي هنا عادي X over، اما تصير شنو؟ الصورة شفافة، تصير الصورة شنو؟ شفافة. ادوس موافق. مثلا انا راح اختار هاي الاغنية، اكتب العبارات مالتها، مثلا وش قال؟ شوف يل، اخلي هيك فواصل، يل حبيت غيري، ادوس موافق. ادوس موافق، اكبرها هيك، عجبني مثلا هيك، اسوي الحد اسود، الالوان العب به هنا من شلون ما اريد. سوي التحديد ابيض. شوفي عفت حبيت، عفت لها فراغ، مثلا عجبني هذا الخط، اكتب هسه حبيت، حبيت حبيت. انا اقوم اتلاعب بيها شلون ما اريد، هيك هيك، انا بكيفي، اشوف خط يعجبني غير ذن الخطوط، اظل اتلاعب بالخطوط، اشوف خط يعجبني. مثلا هذا الخط، حدد، اصغر شوية، اسوي هيجي، احفظها، حفظ، اطلع، اطبع ال KineMaster، اجيب منه انا ادوات محملهن، مثلا منه، مثلا انا محمل هاي، تسوي كبرها على قدها، ادوس موافق، اروح على الرسم، اسوي رسم دائرة، دائرة ممتلئة، اكبر الدائرة هيك، افر الدائرة هيك، خليها هيك. مثلا نضيف الاغنية احنا كنا ندور عليها، اغاني، هاي يمكن هاي اغنية، نطول الفيديو على قد الاغنية. هنا بنرجع نضيف شوف يا ارجع من هنا اعلام على الصورة، هاي الصورة انا ضايفها، اخليها هيجي، اختار منها بعد اني انخفاض، انخفاض من هنا مثلا تصعيد، ها شوف، شوف يا الحبيت غيري، او مرات اسويهن هيج.